إذا كنت جاي على تركيا بغرض السياحة أو بغرض الإقامة الدائمة، عندي شوية نصائح حابب شاركها معكم. أغلب الأشخاص اللي تواصلوا معي سألوني عن موضوع النصائح قبل ما يجوا على تركيا، شو الشغلات اللي لازم ياخدوها بعين الاعتبار أو يفكروا فيها لحتى تساعدهم بحياتهم لاحقا. فحبيت أني أعمل فيديو بشكل عام وصل الفكرة للجميع. أول نصيحة عندي لإلكم أنه تفكروا بموضوع اللغة بشكل جدي كتير، وخصوصا إذا أشخاص حابين يستقروا هون، يعني يعملوا إقامة ويستقروا بتركيا. أما بالنسبة للسياح يمكن ما كتير تلزمون. ليش اللغة؟ اللغة لأنه رح تساعدنا بإيجاد فرص عمل، رح تساعدنا بموضوع الدراسة إذا كنا حابين ندرس، بتيسير أمورنا اليومية من الشراء للتعامل، لأقل ما يمكن إذا بنطلع بالباص كيف بدنا نقول له وين رايحين وين بدنا ننزل، ما نساوي نفس الأخطاء تبع أغلبية الأشخاص. وأنا واحد من الأشخاص اللي لما أجيت على تركيا كنت ما بعرف لسه ولا كلمة، فكنت أطلع بالباص وأستنى الباص لحتى يوقف لوحده وأنزل منه، لأنه ما بعرف شو بدي أقول له مشان أنزل من الباص. فأنت مشان تسهل أمورك الحياتية اليومية يعني بشكل أفضل، يكون عندك خلفية بسيطة عن اللغة. وإذا كان سؤالك أنه أفضل إني أتعلم اللغة لحالي أو معهد، فأنا بنصحك أنك تبلش بأساسيات اللغة مع معهد مشان تتعلم القواعد الأساسية الصحيحة، وبعدين تستمر بنفسك. ليش؟ لأنه في فرق كتير كبير بين اللغة اللي بتعلمها المعاهد أو الجامعات وبين اللغة اللي بنحكيها بالشارع. مثال سريع، مع أنه حلقتنا مو هي لتعليم اللغة، لكن كلمة كيفك نحن بنقول نسلسن بلغة الشارع بين يعني الأصدقاء، بين الشغل بشكل عام نقول نسلسن. بلغة الاحترام يلي نتعلمها بالمعاهد والجامعات بنقول نسلسنز، يعني هي بتكون جمع للشخص، مثل ما بقول حضرتكم كيف حال حضرتكم، بس طبعا هي كلمة بس جمع لشخص واحد، فبنقول نسلسنز. وبالشارع كمان بين الأصدقاء المقربين والرفقات وكذا بنقول نابر، يعني شو الأخبار. فهدول الشغلتين ما راح يخبروكم عليهم بالمعاهد. أنا برأيي تاخذ القواعد الأساسية من المعهد وتكمل تعليم لحالك. كيف بدي أكمل تعليم لوحدي؟ عندك الأغاني التركية اللي مترجمة اللي مكتوبة باللغة العربية واللغة التركية رقم 1. ورقم 2 المسلسلات التركية كمان المكتوبة باللغة التركية كتير مهم مشان نشوف طريق الكلمة كيف مكتوبة ويسهل علينا لفظة مع قراءة الأحرف. ورقم 3 لما نسمع شيء بالشوارع من أصدقائنا بالشغل بأي شيء، إذا كنت الكلمة ما بتعرفها ترجع على البيت أو دغري تطلع موبايلك وتترجم الكلمة مشان تحفظها. هيك رح تكون لغتك أقوى وأقرب للواقع مشان التعامل الأسهل. نجي للنقطة الثانية من النصائح. إذا كنت جاي على تركيا بغرض السياحة أو للإقامة، فعرف شو تجيب معك ملابس من شان موضوع الجو، لأنه الجو بتركيا كتير متقلب، وخصوصي بفترة ربيع والشتاء والخريف، هدول 3 فصول. أما بالنسبة للصيف، الصيف كتير الجو حلو ودافي بيكون، ما بحاجة أنك تشيل أواعي تانية معك. لكن ال3 فصول الثانية بيكون تقريبا شتاء الجو، يعني فينا نحكي بشكل تقريبي وليس 100% من شهر 10 لشهر 3. هون دائما خلي معك أواعي شتوية، لأنه بأي لحظة بيكون الجو شمس، بأي لحظة بتنزل المطر، بأي لحظة بيصير هواء، بيصير برد، بيرجع شوب، ممكن تمرق ب4 طقوس مختلفة بنفس اليوم الواحد. رقم 3 لوقت بدك تجي بالمطار، حاول ما تساوي أي شيء بالمطار. يعني ما نشتري خطوط موبايلات من المطار، لأنه رح تكون سعرها كتير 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 غالي ومبالغ فيه بشكل لا يوصف. يعني إذا كنا بدنا ناخذ خط الموبايل من برا بسعر 100 ليرة، حناخده من داخل المطار ب 250 و300 وأكثر. يعني حتى في قبل سنتين بتذكر أنه كان في بعض الشركات بدون ذكر أسماء توصل سعر الخط ل 450 ليرة بالمطار. فحرام، يعني شيء مبالغ فيه بشكل جنوني. هي شغله. والشغله الثانيه كمان حاول ما تصرف مصاري بقلب المطار، لانه كمان سرقه المصاري كتير فيها فرق عن السعر اللي برا، يعني حتخسر كتير اذا صرفت مبلغ كبير. فانت صرف على قد حاجتك، الشيء اللي بكفيك بالطلعه بالباص بالتاكسي لتوصل للفندق تبعك او شيء، وبعدين صرف داخل تركيا، لانه السعر كتير رح يفرق معك، وحرام انت اولى بهي الفرق هاد. كمان من المطار، الأشخاص اللي بيسألوا أنا أفضل نطلع بالباصات تبع المطار ولا نطلع بتكاسي ولا بنتواصل مع سيارات قبل ما يجي، هذا اختياركم وقراركم، فيكم تطلعوا بأي نوع مواصلة بتريدوها. لكن الأشخاص اللي خايفة من باصات المطار مفكرتها مثل الباصات النقل الداخلي اللي عنا ببلداننا العربية، للأسف بدي أحكي هالشيء، أنا بتمنى لو كنا أفضل منهم، بس للأسف لا، مو نفس الشيء.
باصات المطار عندهم ممنوع الطلعة فيها على الواقف ابدا، يعني كل مقعد بيقعد فيه شخص، ما في حدا على الواقف جنبك، ما فيها ازعاج، باصات مكيفة فيها شاشات مرتبة بتوصلك لكافة المناطق باسطنبول. انا بدي احكي لكم عن مطارين اسطنبول اللي هن صبيحة ومطار اسطنبول الجديد الكبير. طبعا مطار اتاتورك خارج الخدمة صار من وقت ما افتتحوا المطار الجديد. فيهم باصات بتوصل لكافة المناطق، واعلى تذكرة هي 25 ليرة تركية، بتوصلك للمكان اللي انت بدك اياه. بعدين ممكن على حسب المكان اقامتك الفندق تبعك ممكن تاخذ تاكسي بسعر كتير بسيط، ممكن تكمل مشي على رياحتك. بس طبعا في فرق كتير كبير بين ما ناخذ تاكسي مثلا من المطار لمنطقة تقسيم ويطلع علينا بحدود 200 أو 250 ليرة، وبين ما نطلع ب 25 ليرة من المطار ونرجع ندفع تاكسي 15 أو 20 أو 25 ليرة مرة تانية. فرق كتير كتير كبير. طبعا هي إذا كان التاكسي ابن حلال، يعني طلعنا دغري، ما أخذنا التاكسي عملنا هيك جولة حوالين المحافظات كلها بعدين وصلنا على تقسيم، فهون رح تدفع لك شي 1000 ليرة. طبعا ما عم بحكي عن أغلبية شوفير التكاسي، لا، في كتير اشخاص محترمين، لكن عم بحكي الا ما الواحد يصادف هيك اشخاص مع الاسف. كمان وانتم بالمطار ديروا بالكم على اغراضكم الشخصيه، وخصوصا النساء اللي عم تتفرج على هذا الفيديو. اذا كان معك الجزدان او الشنطه مثل ما بنسميها نحن، يا ريت تخلي الشنطه دائما قريبه منك بالمواصلات العامه، بالمطار، بالمناطق السياحيه المكتظه او المعجوقه، خصوصا اذا كان فيها مصاري باسبورات، لانه نحن جايين لحتى ننبسط او جايين لحتى ناسس حياه، ما بدنا نخسر كل شيء بلحظه واحده لا سمح الله، وان شاء الله ما تتعرضوا لهي الامور يعني. لكن خلي الشنطه دائما قريبه منك، مغلقه بعد اي حركه. وفي فيديو كامل راح اعمله مباشره بعد هذا ان شاء الله عن موضوع السرقات في تركيا، كيف تتلافوها وكيف طريقات النصب والسرقه لحتى تديروا بالكم منها. في عنا كمان موضوع اختيار مكان السكن يلي بيناسبنا. إذا أنا شخص بحب أعيش على طريقة محددة، مثلا أنا شخص ما بيناسبني إنه يكون بالمنطقة اللي أنا بسكن فيها إنه في يباع مشروب كحولي، أو فيها أشخاص بتلبس قصير أو كذا مشان الأطفال. طبعا كل واحد حر برأيه بين المشاهدين انه يختار المنطقه اللي بتناسبه وطريقه حياته اللي بتريحه. انا مثلا ما بدي اسكن منطقه فيها مشروب، ما بدي اسكن منطقه فيها ناس تلبس قصير، ما بدي في شخص تاني ما بدي اسكن بمنطقه هيك فيها مثلا عالم متشدده او كذا او شيء. كل واحد على كيفه بيختار مكان سكنه. فقبل ما نجي نعمل بحث صغير عن اي منطقه بدنا نسكن فيها ونشوف الطابع العام لهي المنطقه. مثلا اذا بنحكي عن منطقه الفاتح، منطقة الفاتح هي منطقة متوسطة، لا متشددة ولا غير متشددة، ما بينباع فيها المشروب، وما بتلاقي فيها لبس قصير إلا ما ندر. بتلاقي أغلب الأشخاص كمان يعني في الحجاب العادي وفي الخمارات. الطابع الإسلامي غالب عليها بشكل عام. منطقة حلوة كتير برأيي للأشخاص اللي مثلا اللي بتناسبهم هي شيء. وفي أشخاص تانية لا بدهم أماكن عادية، ففي عندك 1000 مكان تاني. فقط أنا حبيت أعطيكم فكرة إنه تفكروا بمكان إقامتكم اللي جايين عليه. مثلا المنطقة اللي أنا عايش فيها اسمها منطقة بيلوكدوزو، والمنطقة هون بتلاقي فيها جميع الأديان، جميع الطوائف، جميع الجنسيات، كلياته مختلط مع بعضه، ومنطقة جدا جدا جميلة. إن شاء الله كمان راح أعمل لكم فيديو عنها لأرجيكم شلون هي. الشيء اللي بيميزها المجمعات السكنية، وهي أجمل شغلة واللي تميز المنطقة هون. هذا مو موضوعنا، لكن موضوعنا بشكل عام عن الحياة، شلون بختار المنطقة اللي بدي أسكن فيها. هاي شغلات أساسية حبيت أخبركم عنها مشان تسهلكم أموركم لاحقا. إذا في عندكم أي سؤال أو استفسار أو في عندكم مواضيع تانية حابين تطرحوها، يا ريت تكتبوا لي اياها بالتعليقات مشان اعرف شو الشغلات اللي بتهمكم ونزل لكم فيديوهات على هذا الاساس. واللي بده يتواصل معي مثل العاده رح اترك لكم رقمي اسفل الفيديو بالوصف. بس رجاء ما تنسوا تعملوا اشتراك بالقناه والضغط على زر الاعجاب بالفيديو ومشاركه الفيديو مع اصدقائكم المهتمين بهي المواضيع. كان معكم اخوكم عباده من قناه مورنينج اسطنبول، بنشوفكم بامان الله فيديو جديد.